وليدي واحد ما عرفتو فيكتور ولا صوتي، قال لك بغى الوراق ديال الموطور. ايه ها. شكون هذا؟ ها هو. فين هو الموطور؟ كان هنا وليدي، داه واقيلا للكوميسارية. صافي الكوميسارية كيدير هذا بعدا اللي دار الموطور؟ عريض وليدي وطويل ولابس جاكيطه وكيفي وعنده moustache كبيرة وليدي، داه الكوميسارية. هذاك لا صوتي هو اللي داه الكوميسارية. هذاك راه شفار. شفار؟ انا وليدي اللي عطيته الموطور، انا اللي عطيته ليه بيديا، انا السبب، انا اللي عطيته الموطور بيدي، مديته ليه بيدي. قال لي السبيكتور هذاك او الراجل بعقله ومزيدها باخوان الموطور. ما بقى عندي ما ندير في هاد الجديدة الكحله، انا اللي عطيته. وليد نوض نقلبوا على الموطور، نوض نمشيو للبوليس وما يجبدوه. ما عندنا فين نقلبوا عليه. الوالدة صافي. وما عندي حتى واحد من غير وليدي، انا السبب.